بدأت بالعمل الإنساني منذ عام 2011. فكنت هنا أعمل لجانب الناس في الأرياف، في القرى البعيدة، في القرى النائية، إلى أن 2015 عندما بدأ الحرب أو أقيم الحرب تركز أغلب عملي في مدينة تعز. في بداية الأحداث في ذيك الوقت تعرضت أيضاً لإصابة فقط بالرؤية في العين اليسرى، عندما كنت أيضاً أقوم بواجبي الإسعافي، عندما كنت أسعف أحد الجرحى. بعدها تقريباً إلى فترة شهر وقفت بعد الإصابة. بعد هذيك الفترة شفت الناس بعد ما اشتد الحصار على المدينة والقصف والحرب، قلت خلاص لازم إنه أرجع أعمل الناس بحاجتي. احنا كفريق نشكل فرق على خطوط النار متطوعين، نوفر بعض الأدوية والمستلزمات نسعف فيها الجرحى أثناء القصف، أثناء الاستهداف انفجار العبوات. فكنا نعمل نوع من الاستقرار، نوع من السلام معهم، نعمل أيضا جلسات دعم نفسي خصوصا للأطفال المبتورين من الحرب، النساء أيضا المبتورات، الناس المهجرين. دربنا أيضا ناس من أبناء القرى على عملية الإسعافات الأولية إذا حصل كيف التعامل معهم. طبعاً إضافة للحرب أنضاف لنا كارثة جديدة واللي هي جائحة كورونا، والجائحة هذه جات وإحنا في مدينة محاصرة. فهنا حاول نحن كفريق كشباب والمتواجدين المتطوعين داخل المدينة ساهمنا في توفير الأكسجين للمرضى سواء في مراكز العزل أو المستشفيات، أو كنا نعمل أيضاً في بعض قرى الأرياف، كنا أحياناً نعمل كمخيمات أو ننشئ بيوت فارغة ونستقبل فيها الحالات. إحنا لعبنا دور يعني حتى عملنا نوع من الاستقرار المجتمعي، إنه كنا نوصل إحنا للمناطق مثلاً مشتعلة، مناطق صراع. فكان في البداية يعني كان في مناطق في نوع إنه ما يسمحوا لناش، بعد لما شافوا أعمالنا إنه بس تصب في مجال خدمة الإنسان إسعافهم يعني، فكان هنا مناطق خلاص أو أشخاص تعرفوا علينا. كنا مناطق أول ما نجيها يسمحوا لنا بالدخول ويقولوا خلاص هذا بس يسعفوا أو هم بيقدموا نوع من الإغاثة أو من المساعدة للناس. رسالتي أكرر: يكفي حرب، اتركوا السلاح جانبا، انظروا للسلام، انظروا للمواطن اللي حتى أصبح يحارب في لقمة عيشه نتيجة الحرب القائمة الآن. يكفي حرب.